مدام امال من مدينة مراكش وزبونه ديال Crédit du Maroc depuis 2022. عبد الرحمن من مراكش، le père de امال. بطبيعة الحال فرحت باش الواحد يشارك ولا ي assister في un événement sportif بحال هذاك. بطبيعة الحال كنت فرحانة pour la famille، فرحوا، ردة الفعل ديالهم كانوا فرحانين. mon neveu donc ما تيقش، كيقول لي واش effectivement ربحتي، واش effectivement غادي on va assister à la finale ديال Champions League. العادة اللي كاينه c'est que حنا كل واحد كي supporter un club، كاين واحد l'ambiance، كاين كل شوية ديال المقاتلة حتى هي كتكون، كل واحد كي supporter بطبيعة الحال un club، ولكن كتكون زوينة. c'est un événement اللي فرحت ليه العائلة كلها وفرحنا ليها ونتمناو tout se passe bien ان شاء الله. تكون في le stade ماشي هو تكون تفرج في دارك في la télé، c'est pas la même chose. غتكون واحد l'ambiance زوينه، غادي تشوف اللعابه de près. الماتش اللي تلعب المغرب ضد la Belgique، كنا مجموعين، كنا on était chez ma sœur. le premier but اللي كانت ماركا، كلشي نضنا كنغوتو فرحانين، vraiment كانت واحد l'ambiance inoubliable. غتكون l'occasion باش نشوف عاوتاني mon neveu، نتلاقاو dans un cadre اللي هو زوين، اللي هو ال foot. نقدر نقول هاد التجربة هذه هي حلم متحقق.